السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتنا إدريس عدوك النرجسي. ظل ذكر ولا ظل حيط؟ في حالة النرجسي ظل حيط أحسن أو لا الشمس ونارها أحسن؟ ده سؤال واحدة على جروب إدريس عدوك النرجسي بعتها بتقول ظل راجل ولا ظل حيط؟ نخلينا مع النرجسي عشان ظل راجل ولا ظل حيط. قبل ما أرد عليكم، الناس اللي مش مشتركه معانا في القناه اللي تشرفنا وتشترك وتفعل الجرس ويعجبوا الفيديو وديسلايك واستنى تعليقاتكم. هل النرجسي اصلا له ظل؟ انا بصراحه هو انا كان ممكن ما اردش اصلا على سؤالها بس السؤال استفزني. انت مش عارفه؟ هو انت مش عارفه اجابه السؤال؟ انا عارفه ان كلكم عندكم اجابه ويا ريت تحطوها في الكومنتات. هل النرجسي عنده ظل؟ النرجسي بيعري مش بيغطي، النرجسي بيفضح مش بيستر. الحلقة النهاردة عن النرجسي الخبيث مش الخفيف، اللي هو ايه؟ لو انت لازم تبعدي عنه لو تقدري، اللي هو اصلا لو له ظل انت حاسه ان هو ضلل عليك قبل كده او على اولاده برضه سيبيه. النوع ده اللي انا هتكلم عنه النهارده ما ينفعش تقعدي تعيشي معاه. النرجسي مش بينطبق عليه المثل ده ابدا، لان هو اول ما بتختلفي معاه او ترفضي تديله اللي هو عايزه ايا كان ايه هو، هيفضحك باللي مش فيكي، هيعمل لك حمله تشويه سمعه. طيب ده له ظل؟ انهي ظل بقى؟ ما هو ايه ظل راجل ولا ظل حيطه؟ ايه؟ اتحمى فيه؟ ما هو انت بتتحمي من الشمس في الظل، صح؟ تمشي جنب الحيطه كده عشان تداري من الشمس او تستخبي في الحيطه دي، صح؟ فظله بقى اللي هو ده انت تستخبي وراه. هل هو انت بينفع تستخبي وراه؟ المهم الحلقه علشان اجاوب على الناس اللي بتسال ايه الافضل، نستحمل ونعيش ولا نتطلق؟ اللي تقدر تصرف على اولادها وتتطلق، مش المجبره تعيش، اللي تقدر تصرف على اولادها واللي النرجسي اللي معاها خبيث وبيخوض في عرضها، حتى لو مش بتشتغل ومش قادره تصرف، لكن تقدر تدور على شغل وتقدر تصرف على اولادها وتعيش في مستوى مادي اقل احسن من انه هي تعيش معاه. ليه؟ لان الاولاد اللي انت عايزه تستمري في الضرب والاهانه والخوض في الاعراض وفي الخيانه ونقل الامراض وفي الحبس الانفرادي لك ولاولادك، مفيش زيارات ومفيش اهلك ومفيش هوا، الحياه دي هتخلق نوعين من الابناء، نوع نرجسي ونوع ضحيه. ضحيه نرجسي، الاثنين بيكونوا مرضى نفسيين كمان، مش اضطراب الشخصيه النرجسيه وبس، لا بيتصابوا بجنون العظمه او الوسواس القهري. والمشكله الكبيره بقى ان انت بعد ما تعيشي وتتحملي وهم يكبروا، لو طلعوا اسوياء، وده نادر جدا انه يحصل، بيقولوا لك انت ليه اتجوزتيه وليه اصلا كملتي معاه. وطبعا لو طلعوا نرجسيين فبتكوني انت الضحيه الاولى لهم، وهم اللي بيتعلموه من ابوهم بيتعلموه فيكي وبيتدربوا على نرجسيتهم فيكي. الاستحمال والتعايش في حاله الضرب والاهانه والخوض في الاعراض علنا وقدام الولاد هتفرخ لنا مزيد من النرجسيين. طيب الطلاق هيدينا ايه؟ لو انت ام حكيمه وهتوازني بين التربيه والحب وهتعرفي تربي بدون عنف وبدون خوف، لا يفسدوا فتكوني قاسيه عليهم فتطلعي نرجسيين جداد بعد ما تطلقي برضه. فانت كمان لو انت مش هتعملي ده يبقى الطلاق اكسب لك، بمعنى ان انت لو هتبقي حكيمه وهتعرفي تحافظي على اولادك وما يطلعوش نرجسيين فالطلاق اكسب لك. لكن لو انت هتخافي يفسدوا فتفسديهم انت بالضغط والقسوه، لانك خايفه ابوهم يشمت فيكي وخايفه الناس تفرح فيكي وخايفه وتفرغي كل خوفك فيهم، فانت في الحاله دي خليكي بقى مع النرجسي يعذب فيكوا سوا، على الاقل اولادك ما يكرهوكيش. طبعا ده اذا ده مش حل طبعا. انا مش بقولك اعملي كده، لكن انا بوريكي ايه الوضع اللي بيحصل انك لما بتطلقي من الضغوط بتبقي قاسيه جدا على اولادك فبتطلعي نرجسيين زي ما النرجسي كان هيطلع، يا اما انت بتبقي من خوفك عليهم بتشدي عليهم وتقفشي عليهم قوي فيطلعوا ضعفاء ويطلعوا مرضى نفسيين. فلو انت حكيمه هتطلقي وتعرفي تقربي من ولادك وتعرفي تربي صح وتعرفي ما تطلعيش نرجسي يبقى تطلقي. طب
طب لو لا، يبقى لازم تتعالجي الاول وبعدين تفكري في الطلاق. ما ينفعش تاخدي بعض كتل وتطلقي وانت اصلا ما تعافيتيش من صدمه النرجسي، ما تعافيتيش من العصبيه، ما تعافيتيش من الامراض النفسيه اللي سببها لك النرجسي، عشان ما تاذيش ولادك. طيب ما ينفعش ناخد بحل ان احنا نفضل قاعدين برغم من كل اللي بيحصل ده. انا بس حابه انبهك ان اللي بتكون خايفه انها ما تقدرش تسيطر على اولادها وبتقول خليني عشان يربيهم معايا، وبتعمل نفسها مش شايفه ان هو بيدمرهم معاها، والامهات اللي بتقرر تتطلق بعد الطلاق مش بتحاول تعالج نفسها من صدمه النرجسي، فبتفضل جواها الخوف والقلق وعدم الثقه بالنفس والضعف وضعف الحدود، فاما الاولاد يسيطروا عليها وتفسد تربيتهم، يا اما هي تسيطر بالعصا بدون جزرة وبالتالي برضو بتفسد تربيتهم، وفي الحالتين هي خسرانة. طيب يعني ايه بقى؟ طبعا يعني نعمل ايه بقى؟ نروح فين بقى؟ الست دي عماله بتقول لنا كلام كده، يعني نعمل ايه طيب؟ طيب هقول لك، إذا نويتي الطلاق لازم تتعافي تماما قبل ما تاخدي القرار، ولازم تدرسي كويس أصول التربية عشان تعرفي ازاي هتتعاملي مع المراهقين، وازاي تقدري تسيطري على المراهقين، وازاي هتقدري تسيطري عليهم. وخدي بالك انك عمرك ما تقدري تسيطري عليهم الا اذا تعافيتي وبنيتي حدودك وبقيتي قويه. هما اطفال مراهقين ايوه، لكن بشر، واي انسان بيلاقي حدود مفتوحه وشخص ضعيف بيدخل ويقعد ويرفص، وخصوصا الاطفال والمراهقين اللي لسه تربيتهم ما كملتش. عشان كده لازم قبل ما تاخدي خطوه من خطوات الطلاق اصلا خالص لازم تكوني جاهزه لها. الحياه بعد الطلاق مش بالصعوبه اللي انتوا فاكرينها، لكن برضو هي مش بالسهوله اللي احنا متخيلينها. يعني الموضوع ايه؟ انت كده الحياه صعبه، احنا مش عايشين في الجنه، فانت لازم تبقى عامله حسابك ان انت هتواجهي صعوبات، لكن مش قاتله. هي مش هتفرق اصلا عن حياتك مع النرجسي، خدي بالك، بالعكس انت في جزء من الاعباء هيتشال عنك، هيتشال من دماغك، اللي هم يعني الجزء ده اللي هو نكد النرجسي وقرفه ليكي. النرجسيين معظمهم ما بيشيلش مسؤوليه ولا بيساعد في تربيه اولاد، بالعكس بيهد اللي انت بتعمليه وبيقول لهم عكس اللي انت بتقوليه، ودايما غرضه يدلعهم عشان ياخدهم في صفه او يقسو عليهم عندما فيكي. يعني انت مش بيكون عندك القدره ان انت تربيهم بشكل صحي، فهو بيفسد الكلام ده، لان هو بيفسد التربيه الصحيحه اللي انت بتحاولي تعمليها. فاللي بيحصل انه انت كده حياتك مع النرجسي مش مريحه، لكن لما تسيبيه هترتاحي من العبء بتاعه، هترتاحي من العكاس اللي عايش معاكي في البيت، هترتاحي من اللي بيقول عكس كلامك، اللي انت لما بترشدي يقول لهم ما تسمعوش كلامها دي بتخرف، اللي انت لما بتقولي يلا نذاكر يقول لهم لا خلاص تعالوا انا هفسحكم، اللي ما انت بتقولي لا كفايه كده حلويات النهارده يقول لهم لا تعالوا ما تحرميش العيال، اللي هو بيبقى عكسك في التربيه، بيبوظ لك التربيه، فده البعد عنه هيبقى افضل. الفكره بقى ان انت محتاجه تخرجي الوحش من عقلك وتقضي عليه، اللي هو موجود في خيالك، اللي هو الخوف. الدليل على الكلام اللي انا بقوله لك ده ان هو وحش في خيالك، خيالي في دماغك، انه الاف المطلقات عاشوا وربوا وربنا عوضهم كل خير في اولادهم، والاف الارامل كذلك ما ماتوش، يعني ما ماتوش ورا ازواجهم اللي هم اصلا ممكن كانوا ملائكه، اللي هم ازواجهم كانوا اسوياء، ماتوا وسابوهم. هل الزوجات مات وراهم؟ هل العيال فسدت؟ ما حصلش، ما هم عاشوا. يعني اللي جوزها مات دي يعني ايه الفرق بينها وبين المطلقه؟ هو الفرق في مخ المجتمع الغبي، هو الفرق في مخ الناس، انه هي اتطلقت بمزاجها او هي اتطلقت يعني فيها عيب. كل ده ما يهمناش لما نيجي نفكر في ولادنا وفي تربيه ولادنا وفي القهر اللي احنا عايشين فيه وفي الذل اللي احنا عايشين فيه مع النرجسي. طيب الناس الارامل والناس اللي اتطلقت عاشوا وربوا ونجحوا. اللي خايفه تكون ام واب بعد الطلاق على اساس ان انت قبل الطلاق ما كنتيش ام واب وجد وجده وكل حاجه، يعني هو انت شايفاه ان هو كان اب، او انت شايفاه انه اب يبقى هو مش، لو انت شايفه ان هو كان اب وانت خايفه تسيبيه عشان هو اب بيساعد تربيه ولاده، يبقى مش نرجسي، يبقى مش المفروض تفكري اصلا في الطلاق. امال احنا بنفكر في الطلاق ليه؟ احنا بنفكر في الطلاق عشان نحمي الولاد. طب لو هو بقى ما بيأذيش الولاد يبقى خلاص ما فيش داعي خالص ان انت تفكري في الطلاق. احنا بندور على الطلاق والبعد عشان نحمي الولاد منه، وعشان الولاد ما يطلعوش نرجسيين، فاحنا ما ناخدهمش
منه عشان ما يطلعوش نرجسيين. واحنا نروح نطلعهم نرجسيين عشان احنا خايفين، عشان خايفين لا يفرح فينا، خايفين الناس تقول ادي نتيجه الطلاق وكل الكلام ده. الفكره انه لا، مش ظل راجل ولا ظل حيطه، لا ظل راجل ولا ظل حيطه. انت مش محتاجه لا ظل راجل ولا ظل حيطه، انت محتاجه تعتمدي على ربنا، تعتمدي على نفسك، تربي ولادك. سواء انت عايشه مع النرجسي او مش عايشه معاه، لازم تعتمدي على ربنا، ما تعتمديش على حد. اذا النرجسي بيخوض في عرضك، واذا النرجسي بيضربك قدام ولادك، فانت يعني انا مش محتاجه اقول لك، اذا بيخون وبيزني وبيجي ينقلك امراض، اذا بيضربك ويفتح لك دماغك، ممكن بعد الشر في مره يموتك قدام ولادك، بعد الشر في مره يجي يضربك واولادك شباب يجوا يدافعوا عنك، واحد فيهم موت التاني. ايه بقى اللي احنا واخدينه من العيشه مع نرجسي خبيث سايكوباتي او سادي؟ يعني ده كون بقى، واللي بيخوض في عرضك ده كون تاني. اللي النبي عليه الصلاه والسلام طلب من الصحابه يقتلوا كعب بن الاشرف عشان خاض في اعراض النساء المسلمات. هو قبل كده كان عمال بيخوض في المسلمين كلهم، وعمال يهجو النبي عليه الصلاه والسلام ويهجو الدين ويهجو المسلمين، والنبي ما كانش بيتكلم، ما كانش بيقول حد يموته، سايبه. غلبناهم في بدر وهم مأمورين، وعمالين عمال يقول شعر يعيط على قتلى بدر ويهجو المسلمين ويهجو النبي عليه الصلاه والسلام ويسيء الادب مع الله، والنبي عليه الصلاه والسلام سايبه. اول ما اتكلم في عرض المسلمات قال هاتوا لي راسه، عشان بس اللي بتقبل على نفسها انه النرجسي يخوض في عرضها تفهم، وخصوصا اذا كان الكلام بره البيت او قدام الولاد. يعني ممكن نقول انه بينه وبينك بيغيظك مش عارف ايه، انت تقدري تاخدي حقك منه، لكن خرج الكلام بره بينه وبينك خلاص ما ينفعش، هتتحاسبي. ربنا قال ايه؟ ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اتق الله في نفسك وفي اولادك وهو هيجيب لك مخرج. لا انت محتاجه ظل راجل ولا انت محتاجه ظل حيطه. تزعلوش مني، انا عارفه ان الحلقه قاسيه بس كان لازم تتعمل. اشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله لو عايزين يعني.